بعد الانتهاء من موسم كورونا واحتفالا بإنجازاتك خلال هذا الموسم اللعين، قررت تعمل شغلتين. الشغلة الأولى إنك تضيف هذا الإنجاز للسي في تاعتك، والشغلة الثانية إنك تكافئ نفسك بهدية بسيطة. قررت بعد التشاور مع نفسك إنه هاي الهدية هي عبارة عن ساعة من نوعية جيدة بميزانية قد تصل إلى 300 دينار. رحت على مول وفتت على أول محل وشفت فيه ساعة كتير عجبتك، إلا إنه سعرها ما عجبك بالمرة، 7000 دينار. المهم غضيت البصر عن الساعة من 7000 بسرعة ورحت على محل تاني لتشوف ساعة تانية حلوة ممتازة كتير وعجبتك وسعرها 500 دينار، فاشتريتها وروحت. ألف مبروك. اللي صار معنا هون إشي يسمى بالأنكورينج أو الاسترساء، واللي هي إنه الناس لما يحاولوا ياخذوا قرار معين غالبا بيستخدموا نقطة محورية أو نقطة ارتساء لتكون هي مرجع لإلهم أو نقطة بداية، مثل اللي صار معنا بمثال الساعة اللي حكيناه قبل شوي. إحنا اشترينا ساعة فوق الميزانية لمجرد إن اعتمدنا أول ساعة شفناها إن 7000 كنقطة ارتساء أو كنقطة محورية. هالشيء إحنا حنكون عملناه من غير وعي، لدرجة إنه لما قارنا 7000 بال 500 دينار حسينا بفارق رهيب، فاشترينا الساعة مع إنها بالأصل خارج الميزانية. علماء النفس بيشوفوا إنه البشر بيميلوا للاعتماد على أول معلومة بيتلقوها حتى لو كانت هالمعلومة عشوائية وغير مرتبطة بالمعلومات الحقيقية، وهالشيء أكد عليه علماء النفس تفيرسكي أند كهينمان. ومثل التجربة اللي طلبت من عدد من المشتركين إنهم يرلوا عجل ليطلع لهم رقم من 1 ل 100، ويحاولوا بعد ما يطلع لهم هالرقم إنهم يحذروا عدد الدول الإفريقية الموجودة باليو ان. اللي صار إنه الناس اللي طلع لهم أرقام عالية بعد ما رلوا العجل اختاروا أرقام أعلى لتكون هي عدد الدول الإفريقية باليو ان، واللي طلع لهم أرقام أقل بعد ما رلوا العجل كانت أرقامهم اللي اختاروها للدول الإفريقية اللي باليو ان برضو أقل، لأنه ببساطة الناس استخدموا الرقم اللي طلع لهم بعد ما رلوا العجل كنقطة ارتساء، ومن بعدها انطلقوا ليحددوا الرقم تبع الدول الإفريقية باليو ان. أو مثلا إذا كنت بدك تشتري سيارة معينة وسألت صاحبك خبير السيارات عن هالسيارة شو ممكن يكون سعرها، وحكى لك إنها تقريبا بحدود 10,000. نزلت على السوق وأول سيارة شفتها حسب المواصفات اللي بتدور عليها كانت 9500، ولما أنت شفت هالرقم حسيت بالمكسب وفورا اشتريت السيارة، مع إنه معرض سيارات تاني بعيد عنك بس 5 كيلو عنده نفس السيارة ب 8500. ممكن تلوم نفسك على القرار المتسرع اللي أخذته، بس اللي صار معك إنك اعتمدت أول رقم أخذته من صاحبك اللي هو 10,000 كنقطة ارتساء، وهالشي خلاك تحس إنه 9500 فيها مكسب لإلك، وتحس حالك مش مضطر انك تسأل اكتر او تتنور اكتر. حتى تأثير الانكورينج واسع الانتشار وبيوقع فيه كتير من الناس عند اخذ القرارات على اختلاف انواعها، سواء قرارات شرائية او ادارية او تقييمنا لاشياء معينة. وعشان ما نكون ضحية لهالتأثير ضروري ان نشوف المشكلة من منظور مختلف وما نحصر انفسنا بالمعلومات الاولية. فكر بالمشكلة لحالك قبل ما تستشير فيها حدا تاني، بلاش تصير ضحية لأفكاره. لما تستشير حد ما تعطيه كتير معلومات وما تعطيه رأيك الخاص، بلاش يوقع هو ضحية لأفكارك. وبالمفاوضات فكر انت شو بدك وشو مقبول وشو مرفوض، كل هاد قبل ما تبلش، او استخدم الانكورينج لمصلحتك. فمثلا لو كنت بياع تقدر تفرجي الزبون تبعك الخيار اللي بدور عليه بس بسعر عالي، وبالطريقة هاي حيصير اكثر تقبلا للسعر الاقل حتى لو كان يفترض بالحقيقة انه ارخص من هيك. بس اكيد ما بدنا نستغل الناس، يعني ما تبيع ضميرك. الانسان بطبيعته بيحب يشارك المعرفة لاسباب كتير، لنظهر الجانب الافضل منا، او حتى لنحس بشعور احسن، لنعلم ونساعد، او لنقنع ونتواصل. شو ما كان هدفكم لا تنسوا تشاركوا هالفيديو وتحكوا لي بالتعليقات شو عجبكم بعد ما تعملوا لايك او شو ما عجبكم بعد ما تعملوا ديسلايك. وعلى الجهتين اشتركوا بالقناة ليوصلكم كل شي جديد مني انا هاني هواش ومن سوبر ايجو. سلام.